دونك نبداو نكملو لا ريفيزيون ديالنا. بالنسبة رابعا اوردر دي نوم راسيونيل. اوردر دي نوم راسيونيل فيها جوج، فيها اوردر اي اديسيون، فيها ترتيب والجمع، وفيها اوردر اي ملتيبليكاسيون، ترتيب والضرب. دونك بالنسبة للاوردر اي اديسيون فيها قلنا سوا اكس ايكغيك في لي ريغل ديالها، سوا اكس ايكغيك اي زد سون دي نومبر راسيونيل. هنايا عندنا سي إلا كانت عندنا إكس انفيريور أ إيكغيك هاد متفاوتة، ألوغ إكس زائد زد انفيريور أو بيان إيكغيك زائد زد. لي زدنا هنا متغيرش المتفاوتة، هذا لي زدنا هنا زدنا هنا. ميمشوش بالنسبة للسبستراكسيون فاش نقصنا هنا موان زد متغيرش المتفاوتة، إكس انفيريور أو بيان إيكال إيكغيك متغيرش، بقات كيما هي. إلا خدينا إكزومبل، مثلا سي إلا كانت عندنا إكس inférieur à 2, alors x زائد جوج inférieur à 2 plus جوج. غادي بقات كيما هي x زائد جوج inférieur بيان إيكال جوج زائد جوج هي 4. صافي. لا ميمشوز بالنسبة في لوكا ديال فلوموا، ممكن نعطيو إكزومبل واحد آخر ونقصو نفس العدد مغتغيرش كاع المتفاوتة. دونك ندوزو ل سي إكس انفيريور أو بيان إيكال إيكغيك إي زد انفيريور إيكال تي. الوغ بالنسبة لهنا نجمعو إكس زائد زد و إيكغيك زائد تي، حتى هنا مكتغيرش. ها حنا عندنا إكس، نعطيو إكزومبل مثلا، إكزومبل نكادغون مثلا ديال إكس زائد إيكغيك، نعطيو إكس انفيريور سوا إكس on considère x inférieur à 2 et y inférieur égale 3. alors هنايا غتكون عندنا x زائد y، نكادغون ديال x زائد y inférieur à جوج زائد 3، إذا x زائد y inférieur égale 5. صافي. سي alors كانت عندنا x inférieur y هادي باينة، هذا هو ليكزومبل ديالها. ندوزو للحالة الثانية، اوردر اي ملتيبليكاسيون، ترتيب والضرب. هنا سوا اكس إيكغيك اي زد سون دي نومبر راسيونيل، سي اكس انفيريور إيكغيك و زد عندنا بوزيتيف. فيها جوج الحالات، هاد الحالة هادي فيها إما كنضربو في عدد سالب أو عدد موجب أو عدد سالب. في العدد الموجب مكتغيرش، ها المتفاوتة اكس انفيريور بيان إيكال إيكغيك، ألوغ حنا ضربنا في زد في الموجبة متغيرش المتفاوتة، بقات كيما هي. إكزومبل إلا خدينا مثلا إكس سي إكس inférieur à 5، alors نضربو في عدد موجب، نضربوه في 5 في 3، 3 fois x inférieur درناو إيكال 3 في x. هنا نضربو في 3 هي 3 في 5 هي 15، دونك هي 15. 3 x متغيرش المتفاوتة، علاش؟ لأن 3 اللي ضربناه بوزيتيف، داكشي علاش متغير. هادي القاعدة. سينو غتكون التغير المتفاوتة، زد انفيريور زيرو إكس انفيريور إي. فا إكزومبل إلا خدينا هنا مثلا ناخدو إكس انفيريور أ 7 نضربو في موان دو إكس. إذا شنو غتبقى ملي كنضربو كيكون السالب المتفاوتة كانت أصغر ولات أكبر، دونك هنا غتولي لنا أكبر من أو تساوي لنا موان دو فوا 7، دونك موان دو إكس أكبر من تساوي 14 موان 14. صافي. هادي الأمور واضحة. ندوزو سي إكس إي إيكغيك سون دي نومبر راسيونيل ستريكتومون بوزيتيف، هادو كاملين موجبين. ألوغ إكس انفيريور إيكغيك سينيفيي المقلوب ديالهم واحد على إيكغيك واحد على إكس. هاد لانفيرس ديال إكس انفيريور إيكغيك، ستريكتومون انفيريور إيكغيك. دونك هنايا تناخدو مثلا إكزومبل، ها هو إكزومبل كاين. مثلا إلا خدينا مثلا إكزومبل هنا ناخدو مثلا إكس inférieur à 3، alors سي المقلوب ديال هادي هي واحد على 3 ياك inférieur à واحد على إكس، كتقلب المتفاوتة في المقلوب. صافي. هنايا أخيرا سي إكس إيكغيك زد تي سون دي نومبر راسيونيل بوزيتيف، هادو كاملين موجبين.
اي سي عندنا اكس انفيريور ا ايكغيك اي انفيريور ايكال ا تي، هذه اصغر من او تساوي ايكغيك، اكس اصغر من او تساوي ايكغيك، ايكغيك اصغر من او تساوي تي. الوغ هنايا سي اكس فوا ايكغيك، هاد الملتيبليكاسيون ديال الطرفين مكتغيرش المتفاوتة. علاش؟ لان هادو كاملين بوزيتيف. الفو فيغ اتونسيون اللي كانت نيجاتيف، اللي كان ضربنا في برودوي نيجاتيف راه كتقلب متفاوتة. الوغ اكس فوا ايكغيك الا ضربنا اكس فوا ايكغيك حتى ايكغيك فوا تي كتبقى متفاوتة كما هي لان كلشي موجب. اكزامبل اونكادغي اكس فوا ايكغيك tel que x inférieur égale 2 et y inférieur égale 3. هنا تناخدو عندنا قلنا la réponse x inférieur à 2 et égale y inférieur à 3. Donc x fois y inférieur à 2 fois 3. Alors x inférieur égale 6. Ça fait ما تغيرش. علاش؟ لان هذا كلشي بوزيتيف. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا دي نومبر راسيونيل. يعني الدرس هذا راه سامبل، وان شاء الله سنكمل معكم في الفيديو الجاي. تهلاو في راسكم، وتحية لكم، وما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم.